بسم الله الرحمن الرحيم. بعد فوز قطر بالبطولة. الحديث عن المنتخبات العربية، والمنتخب التالي هو المنتخب القطري صاحب الأرض والجمهور. تأسس عام 1960. المباراة الدولية الأولى مع منتخب البحرين عام 1970 27/3، وانتهت فوز البحرين 2-1. الهداف التاريخي المعز علي 52 هدف. أكثر لاعب مشاركة مع منتخب برصيد 184 مباراة حسن الهيدوس. أكبر فوز على بوتان 15-0 بتاريخ 2015 3-9. أكبر هزيمة بدولة الكويت 9-0 بتاريخ 1973 8-1. قليلا من إنجازات كأس آسيا مرتين متتاليتين. الخليج 3 مرات، وصيف 4 مرات، كأس العرب وصيف مرة، بطولة اتحاد غرب آسيا مرة واحدة، شارك في كأس العالم مرة واحدة وخرج من دور المجموعات، شارك في كوبا أمريكا وخرج أيضا من دور المجموعات، في الكونكا كاف الذهبية ووصل لنصف نهائي المربع الذهبي. أما عن قطر بكأس آسيا فقد استضافت قطر البطولة مرتين عام 1988 و 2011، لكن منتخب قطر شارك في البطولة 10 مرات، ولكن لم يحالف الحظ في بلوغ المربع الذهبي قبل بطولة 2019. ودخل العنابي البطولة الماضية وانتصر على مجموعة بالكامل التي كانت تضم السعودية، لبنان، كوريا الشمالية، ليواجه في دور 16 البطل العراقي وانتصر عليه 1-0، ثم مواجهة صعبة في دور 8 مع كوريا الجنوبية تغلب عليها أيضا 1-0، ليواجه صاحب الأرض والجمهور الإمارات ويتغلب عليها 4-0، ليواجه في النهائي اليابان صاحب الرقم القياسي وعدد بطولات كأس آسيا لينتصر أيضا 3-1 وليعود بالكأس. طريق صاحبة الأرض والجمهور واللقب في بطولة 2023 كانت المجموعة الأولى تغلبت على لبنان 3-0، على طاجكستان 1-0، وعلى الصين 1-0، لتصعد بالعلامة الكاملة لتواجه فلسطين وتفوز 2-1 في اللقاء العربي، لتواجه أوزبكستان في دور 8 وتغلب عليهم في ركلات الترجيح، لتواجه إيران في نصف النهائي وتغلب عليهم 3-2، لتضرب موعد مع المنتخب العربي الآخر الأردن لتفوز عليه في النهائي 3-1 وتحافظ على اللقب. نتمنى له المزيد في المرات القادمة.